me in welcoming Mr. Magdy Ghazy, Vice Chairman, Industrial Development Authority, and the discussion of Egypt, the future Optimum Middle East and Africa Hub. ليه الخطوط الذكيه احنا حصلناها من الخطوط الذكيه السكنيه التجاريه. انا رئيس الهيئه العامه للتنميه الصناعيه. انا هتكلم عن الكلام بتاعي. حد فكر ان في صناعيه ذكيه؟ هل ممكن يبقى في مدينه صناعيه ذكيه؟ اكيد وعشان اكيد انا جاي بقول ايه هي المناطق الصناعيه؟ ايه هو دور التنميه الصناعيه؟ وانا عايز كل الجهات تقدر تفيدني في ازاي احول المناطق الصناعيه اللي عندي سواء القديمه او الجديده، ازاي اقدر احولها لمنطقه صناعيه ذكيه. انا شفت مناطق صناعيه اعتقد انها ذكيه. الكلام ده مع الاسف من 10 سنين بدول اعتقد انها يمكن الوقت ده اقل من مصر علميا اقتصاديا واجتماعيا، ولحد دلوقتي احنا ما وصلناش للمستوى ده. المناطق الصناعيه عندنا يعني مصر قامت باكثر من 130 منطقه صناعيه. انا عشان بس الاول هقول لكم ايه هو دور الهيئه، بس الناس اللي انا محتاج انها تساعدنا في تحويل المدن الصناعيه لمدن ذكيه تعرف الاول احنا بنشتغل ايه؟ دورنا ايه؟ المدن الصناعيه اللي عندنا ايه وفين؟ المصانع المسجله عندنا ايه؟ بعض المشاكل اللي بنقابلها ايه؟ عشان انا عايز منكم بقى ازاي نتغلب على الحاجات دي ونحول المدن الصناعيه ذكيه. الهيئه الهيئة انشأت بقرار 350 سنة 2007 اتحدد لها 4 أدوار رئيسية: تنفيذ سياسات صناعية، تحفيز وتشجيع الاستثمار، وضع سياسات للأراضي، تنمية الأراضي الصناعية، تيسير وتبسيط الأراضي. النقطة التفصيلية بتاعت الدور بتاع الهيئة هي تدرس تشريعات مهم جدا الفترة دي الانتراكشن ما بين الكونسيومر والبروفايدر او السبلايرز. اتس مالتيبليكيتنج. كل الناس ابتدت فعلا الكونتاكتنج ما بين السبلايرز بتاعها through online marketing او they are requesting supplies مش بس على consumer level كمان على corporate level through the supply chains and the value chains. This time the requesting time is getting narrowing. يعني الناس كنت هبوت او apply order ممكن استنى اليوم مثلا لحد ما يجي لي يعني
somehow approval او request يتم البروسيسنج بتاعه. دلوقتي لا within few hours. Now we are talking about the real time. يعني انا عايز request my order or whatever, سواء انا consumer or corporate or whatever I'm doing, and I want the interaction will be on the spot. statistic تاني by 2050 يعني بعيد شوية بس مش بعيد قوي، حوالي 2/3 of the world population will be in the urban areas. يعني الزيادة فعلا about 70% من الناس on earth will live in urban areas of مدن. شايفين ازاي المدن الجديدة بتزيد moving to urbanization, even the existing areas في countryside أو يعني في المناطق الريفية they are to urbanize it أو إنشاء مدن جديدة للناس. مع زيادة وجود الناس في الurban areas والمدن الجديدة والضغط عليها بقى في ضغط على الترافيك وايكونوميك يعني بريشر عليها. statistic بسيط برضه بيقول ان الترافيك congestion يوصل up to 20 minutes to find a parking spot. I guess in Egypt ان احنا نوصل اكتر من 20 minutes at least 1 hour to find a parking spot here. This will affect really على production بتاع كل الناس moving في الاخر بيأثر على production بتاع the whole country. طيب السمارت سيتي we have a few quote about it's all about creating sustainable urban environment that improves quality of life and enhance economic development. خلينا نقول ان السولوشن بتاع اللي جوه السمارت سيتيز ما بين طبعا كل the great speakers اتكلموا عليها امبارح والنهارده في مختلف المجالات هي already موجوده، في حاجات كتير منها already كمان implemented. So the concept about Internet of Things and a smart city is bringing these puzzles together. يعني احنا بقالنا فترة موجودين في مصر we are providing وبنقدم very smart solution بس on a separate island. حد بيبتدي يشتغل ك smart parking it's already there, many people بيشتغلوا عليه ك fleet management ك transportation بس للأسف كل الحاجات دي بتبقى شغالة لوحدها. What we are trying to do now نجمع كل السولوشنز دي كلها مع بعض to give the concept and the experience of the smart city. Okay, what is the ecosystem for the smart city and the Internet of Things? يعني ممكن نبتدي from below. أول حاجة بنبتدي from the hardware providers. ecosystem عندنا hardware providers who is providing the hardware, sensors, gateways, machinery itself, سواء كانت enabled or connected, smart or not, but these are the first level جوه الايكوسيستم. عندنا الجزء الثاني مهم جدا هو السيتي اوبريتور نفسه who's operating the entire city, so it's a gated communities of the public area who will implement and design the infrastructure بتاع السيتي نفسها. عندنا حاجة تانية مهمة التليكوميونيكيشن أو الفندر بروفايدر the operator who is providing the all elements بتاعت الكونكتيفيتي between these devices and these solutions. And of course the main role بتاع ال IT service provider as integrator who will integrate such devices together and integrate the platforms and servers together عشان نقدم في الآخر the main concept بتاع السمارت سيتي that a citizen or consumer of a smart city can find all the service اللي احنا بنتكلم عليها سواء ابتدينا من green environment حاجات عن الفيول consumption او finding a parking spot. كل الحاجات دي bringing all together يبقى عنده a single platform can access all of this from his handset, mobile phone or his tablet. Okay. سريعا خلينا نقول جزء كده عن السمارت سولوشنز اللي احنا بنقدمها في الانترنت اوف ثينجز. These are a sample of this. Some of them is already existing and up and running now. Some of them in the research and development phase. ابتداء من السمارت يوتيليتيز يمكن دوت من اكبر المجالات الموجوده دلوقتي السمارت يوتيليتيز including بقى السمارت ميترز للالكتريسيتي. And of course we saw ازاي كان الجفرمنت من فتره عندها الانيشيتيف دوت ان احنا نبتدي نرول اوت سمارت meters
all over Egypt، مش بس اللي هو gated communities بس، علشان كان دوت يبتدي يحل مشكله موجوده بقالها فتره جدا، ان السمارت ميتر او المونيتورنج اللودز، احمال الكهرباء احنا مش عارفين بالظبط اللودز قد ايه. المشكله الاكبر بتاعت الكولكتنج، الماني كولكتنج ما بين الفاتوره او البيل سايكل بتطلع لحد ما كولكتنج الماني باك في فتره طويله جدا، ممكن up to 1 month لحد ما الكولكشن دوت يرجع تاني للاونر او لوزاره الكهرباء. ففي مشكله كبيره في الحته دي، في جاب كبيره قوي ما بين الاثنين. انا اوف كورس الفراد والليكج اللي كان بيحصل في شبكات الكهرباء كل دوت مشاكل موجوده، والسمارت ميتر هيبتدي يحل مجال الحاجات دي. مش بس السمارت ميتر and سمارت جريد، كان انا ابتدي امونيتور the whole network and bringing it from the passive traditional electricity network to a smart one. ان هي ممكن كمان، ودي كان في خطوات فيها، ان هي two way electricity، ان انا اقدر provide electricity واخد كمان electricity منها ودي المفهومه through النيو انرجي، الطاقه المتجدده، السولار انرجي والويند and all of the sources. السمارت ترانسبورتيشن طبعا موجود فيها دلوقتي ابلكيشن عن mainly الفليت مانجمنت. We are hoping ان احنا نبتدي move forward. جميل ان احنا موجود فليت مانجمنت. many corporates دلوقتي ابتدت تحس فعلا ازاي when I started to monitor my fleet، العربيات بتاعتي موجوده في كل حته، فعلا ابتدى ياثر على البرودكتيفيتي وعلى المينتنس وعلى monitoring and tracking the driver and driver behavior. ابتديت اعرف كل الفرودز اللي كانت بتحصل. We want to move this to the transportation itself, to the trains, to the metro, to buses, everything. يعني نخلي كل حاجه connected, giving very special experience للمستهلك، للناس اللي بتستخدم البابليك ترانسبورتيشن. اوف كورس هيساعد كتير جدا في المينتنس مونيتورنج النتورك كلها. Field force automation, this is booming now. لأي outdoor team عند أي شركة، مش بس كسيلز فورس. يعني من فترة كان معظم الناس بتفكر عن السيلز فورس اوتوميشن to make the sales people الموجودين في الشارع، واقدر اتراك راح المكان اللي المفروض يروح له ولا لا، وعمل الجوبز المفروض يروح لها ولا لا. اكتشفنا كمان ان مش بس السيلز بيبل اللي محتاج كده، محتاج ان هو يبقى مش ان انا براقبه، باوتوميت هيز ورك وبسهل عليه وبسهل على كمان الاوبريتور نفسه. كمان المينتنس تيمز، المينتنس تيم الايجنتس اللي بيطلع بيبقى معاه فيري فاليبل سبير بارتس، بيبقى المفروض ان هو يروح جوبز في اماكن معينه في اوقات معينه. monitoring and giving them this very special tool ان هو يقدر يشوف كل الجوبز اللي عايزها واللي هيروح لها، بيدي كاستمر اكسبيرينس هايله جدا، بيدي للاونرز والشركات ان هو يقدر يعرف الناس بتوعه والتيمز بتوعه موجوده فين real time. Of course, security and surveillance, security for the CCTV or IP cameras, of course, and security from the access control and all physical security solutions. Home automations, providing the main features and automating the main functions of your home, air conditioning, lighting, power, all of this. Water monitoring solution is a very interesting solution. We are trying to push it more in the market now. It's really related to environment, to monitor the water quality and the pollution and contamination levels, maybe in water, in rivers, في نهر النيل في مصر for example. مش بس كده، ليه استخدام مهم جدا في الفيش فارمز، مزارع السمك. الفيش فارمز are very sensitive industry، تتأثر جدا بالlevels of water temperature, pH, dissolved oxygen and all of these parameters. With a simple solution to monitor the water inside the lake or inside each farm, you can save your whole tons of fish inside. A slight change in the temperature or in the level of oxygen inside can jeopardize the whole
the whole farm. So with a simple solution that we can monitor all of this, we really have a great return on investment. Another solution related to environment is the waste management. Smart waste management. We're starting to take a few steps with the Ministry of Environment in such solutions. It's already divided to about